دلوقتي يا جدعان نور قطع في الشقة ومش عارف اعمل ايه انا وتوتة، وفي حاجات اه عمالة تظهر. ايه ده اهي بتطير اهي. هو ايه دي؟ مش عارفة. مش عارف ايه ده. مين كتير قوي. ايه ده يا بت؟ مش عارفة. ده الباب بيتحرك لوحده. يا نهار اسود. ايه ده؟ هنعمل ايه؟ مش عارفة. هتعيطي؟ خايفة. ما تخافيش ما تخافيش. طب روح كده شوف في ايه. وانا خايف اروح. وخليك هنا انا هروح اشوف فيه اروح اشوف فيه. طب بسرعة والنبي. ماشي استنى. مفيش حد. وبعدين بقى مفيش حد، يبقى ايه اللي احنا فيه ده؟ يبقى احنا بقى اللي بنتخيل كده. نتخيل ازاي؟ مش عارفة. وبعدين طب هنعمل اهي. ايه ده بقى؟ مش عارفة. الباب لا بيتحرك لوحده. الباب بيتحرك لوحده يا عبدو. هنعمل ايه طيب؟ انت بعت حد يعمل فينا مقلب ولا ايه؟ ما انا بقى معاكي. ايه ده بقى؟ مش عارفة. انا مش عارف. كتير ده كمان بتطير فوق. اه لا هو الباب قفل اتقفل. الباب علينا. انا اروح اشوف في ايه طيب. هفتح الباب ماشي. الباب اتقفل. نعمل ايه؟ الباب اتقفل علينا. عند السجادة دي. الباب اتقفل علينا. الترباس. ما هو فيش ترباس فيه، هو الأكرة بس. انا يا لهوي. هنعمل ايه؟ يا بنت ما تخافيش يا بنت. ما تخافيش ما تخافيش. مم. هو الباب بيفتح كده ليه؟ هو الباب بيفتح كده ليه؟ بعدين بقى. يا لهوي. الباب بيفتح كده ليه يا جدعان؟ في ايه بقى في اللي احنا فيه ده؟ هنعمل احنا ايه بقى؟ طب انا راح اشوف في ايه. اروح. ايه ده؟ في حاجات تانية بتعرض. اه نفسي اعرف ايه ده. طب انا هروح ابص تاني هروح ابص تاني. ماشي انا هقف لك انا هنا. ماشي عشان خايفة اروح. ماشي متخافيش. مفيش حاجة. مفيش حاجة، هنعمل احنا ايه بقى؟ مش عارفة. مين اللي بيقفل الباب وبيعمل مين طيب؟ طب انت مين؟ مش عارف. ايه ده؟ يا لهوي. طب انا يا لهوي ايه ده؟ الباب بيتقفل الباب بيتقفل حقيقي. الباب بيتقفل. سي. الباب اتقفل تاني. مش عارف افتح. مش عارف بيدب ازاي.
نعمل ايه؟ عارف. هنعمل ايه؟ يبقى ده، يبقى دوت. خايف قوي يا عبد. معلش استنى، ما تخافيش معلش. ده مين بيحرك الباب؟ مين طيب؟ مين البتاع اللي بتطير دي؟ أنا مش فاهمة اي حاجة. يا نهار اسود. انت مين؟ طب هنعمل ايه احنا ايه بقى دلوقتي؟ مش عارفة. وبعدين بقى في الباب ده. مش عارفة، انا خايف قوي يا عبد. ما تخافيش. وبعدين بقى في اللي احنا فيه ده بقى. بتاع بتطير تاني، بص بص. بتطير. ده بتطير فوق. انا مش عارف اللي احنا فيه ده، هنعمل احنا ايه بقى؟ لا وسودة قوي كمان. طب انا هقفل يا جدعان عشان ده اشوف. ملهاش عيون ولا بق طب ولا مناخير ولا اي حاجة. هنقفل الكاميرا عشان نشوف ايه ده. ماشي هنقفل الكاميرا عشان عايز اعرف ايه ده. دلوقتي يا جدعان في حاجة ظهرت اهو، حاجة ظهرت تاني. ده دماغ البتاع. هو العفريت اهو. هو هو يا بنت يا لهوي. نفس الشكل. هو اللي ظهر لنا المرة اللي فاتت، يبقى هو اللي كان بيعمل فينا ده كله. مفتاح الشقة كان معاه. الفيديو اللي فات. طب هنعمل احنا ايه بقى؟ مش عارفة. معرفش هنعمل ايه. طب انا هقفل يا جدعان عشان اشوف بقى حل في اللي انا فيه ده. لهوي. لما نشوف الحل ده كده. مين ده انت مين طيب؟ انا هقفل يا جدعان، ماشي هقفل عشان اشوف الحل في اللي انا فيه ده.